سلام لي رزيان تلاميذة أولى بكالوريا. الدرس اللي غنشوفو اليوم واحد الدرس مهم جدا كاين عندكم في الامتحان الجهوي. الدرس اللي هو لي بوين دو في او بيان لي فوكاليزاسيون. هذا الدرس خدمت عليه بواحد الشكل مبسط وبشكل مختصر باش يعاونكم فاش تبغيو تبريباريو الامتحان الجهوي. اوكي، غادي نبداو الدرس ديالنا. Donc, il existe trois types de points de vue ou bien de focalisation. كاينين عندنا ثلاثة أنواع ديال لي بوين دو في. عندنا interne, externe و omniscient. يعني تنقولوا point de vue interne, point de vue externe, point de vue omniscient. ولا تنقولوا focalisation interne, focalisation externe و focalisation zéro. اوكي؟ بالنسبة للأومنيسيون والزيرو راه عندهم نفس المعنى. أومنيسيون تتعني ليا واحد الشخص اللي تيعرف كلشي. اوكي، ان بيرسون كي سي تو. بالنسبه للزيرو هنا تنقصدوا بها بان لو ناراتور ما عندوش حدود ديال المعرفه، يعني تيعرف كلشي، الماضي والحاضر والمستقبل والشخصيات ولي سونتيمون والافكار الى اخره. غادي نبداو ب بوين دو في انترن. اوكي، بوين دو في انترن نشوفوا امتى ممكن نقولوا بان هذا لو ناراتور يعتمد لينا على بوين دو في انترن او بيان فوكاليزاسيون انترن. ضروري خاص يكون عندي ثلاثه ديال الامور باش نقول راه هذا البوين دو في هي انترن. اول حاجه، لو ناراتور ايت ان بيرسوناج كي بارتيسيب ا ليستوار، سيتادير ان لو ناراتور ولا الراوي هو شخصيه مشاركه ليا في الاحداث ديال الحكايه، يعني هو جزء من الشخصيات تاع الحكايه ولا جزء من الحكايه. المساله الثانيه، il explique ce qu'il a vu, ok, et il décrit ses pensées ou bien la façon dont il a ressenti les choses. ok, يعني لو ناراتور هو تيشرح لنا اشنو تيشوف، اوكي، وكيفاش تيستقبل داكشي اللي تيشوف وتيعبر لنا على الافكار ديالو هو، اوكي، وكيفاش يعني تيتفاعل مع الاحداث. مادام انه شخصيه مشاركه في الاحداث الا هو خاصو يشرح لنا كيفاش هو تيشوف الامور، كيفاش يتفاعل مع الاحداث. وبيان سور فاش نقولوا بانه شخصيه مشاركه اذا راه غادي يستعمل لنا لا بروميير بيرسون دو سينغولير، يعني ديما غادي يكون عندي جو. اوكي، دابا هاد ثلاثه الامور الا كاينه تنقولوا بان هاد لو ناراتور هو سيعتمد على بوين دو في اللي هي انترن. اوكي، le narrateur est un personnage qui participe à l'histoire. Il explique ce qu'il a vu et il décrit ses pensées ou bien la façon dont il a ressenti les choses, où il parle à la première personne du singulier. ننتقلوا دابا البوين دو في اومنيسيون او بيان اللي قلنا فوكاليزاسيون زيرو. اوكي، باش ممكن نقول بان هاد الفوكاليزاسيون زيرو او بيان هاد البوين دو في اومنيسيون، خاص le narrateur connaît tout, le passé, le futur, les pensées des personnages, leurs sentiments. يعني le narrateur تعرف جميع الشخصيات فاش يفكروا، الماضي ديالهم، الحاضر ديالهم، شنو غادي يوقع، يعني تتحس به بانه متحكم في جميع الاحداث وعارف جميع الجزئيات ديال الاحداث. اوكي، يعني نعطينا مثال ديال شي بوين دو في اومنيسيون. ممكن نقولوا الا اعتبرنا لو برولوغ في اونتيغون اعتبرناه ناراتور، ممكن نقولوا هذاك الناراتور هو اومنيسيون لانه عطانا الماضي ديال الاحداث وشرح لنا كل شخصيه كيفاش تفكر وبريزونطا لنا كل شخصيه والمهنه ديالها والاسم ديالها الى اخره. اما بالنسبه لسيدي محمد في لا بواط ا ميرفي ما يمكنش نعتبروه اومنيسيون، ما يمكنش نعتبروا داك الفوكاليزاسيون زيرو، لان سيدي محمد هو كان تيهضر لينا على الشخص ديالو وكيفاش يتلقى الامور والمواقف ديالو تجاه الاشخاص، ولكن ما كانش يعطينا لو فيتور ولا لو بريزون او بيان لو باسي ولا لي بونسي ولا لي سونتيمون ديال لي زوتر بيرسوناج في لا بواط ا ميرفي. ننتقلوا للحاله الثالثه هي بوين دو في اكسترن. بوين دو في اكسترن
Le narrateur في هذه الحالة ne peut raconter que ce qu'il a vu. يعني تيشوف شي امور وتيعاود لينا داكشي اللي تيشوف. كيفاش هو استقبل الاحاسيس ديال لي زوتر بيرسوناج ما تيقولهمش تما، مجرد انه تيوصف لينا الاحداث و il ne raconte pas les pensées des personnages. اوكي، هذه بالنسبه للناراتور اللي يعتمد على بوين دو فيو اكسترن. يعني باختصار il existe donc trois types de points de vue. Le narrateur est un personnage, point de vue interne. Le narrateur connaît tout, passé, présent, futur, pensée, sentiment. Un point de vue omniscient. Et le narrateur n'explique que ce qu'il voit ou a vu, un point de vue externe. Okay?